مشينا فيها، مشينا فيها. هذه عشت ودي راه يطيح يا ولد عمي، قلبي خرج. اخوان، السلام عليكم، تحياتي لكم. المهم هاد النهار حنا جبنا لكم واحد الميزة بالنسبة اللي بغى شي حولي ديال العيد. كاين الثمن مزيان، ابتداء من شحال كامل؟ 60 حتى 150. ابتداء من 3000 درهم حتى 8000 درهم. المهم المليح اخوتي راه كاين، تبارك الله، اللهم بارك. حنا نوريكم الحواله كاملين. كاين الحول. كاين الحول ان شاء الله. حنا نطلقوا لكم هنا في المزرعة وتشوفوا الحولي داك الشيء، يا سلام، تبارك الله المليح. وهذا راه ماشي شناق، راه كساب، تبارك الله، راه الغنم ديالو فين كاينه. المهم حنا نخلي لكم localisation بالنسبة للناس اللي بغات تجي لهنايا، حنا نخلي لكم النعت ديال البلاصة بالضبط. بالنسبة لهاد البلاصة كاينه يعني في ال rond-point ديال التجمع ديال المصلى باب فتوح، كتطلع على الطريق ديال دار عمل، كتمشي طول كتلقى واحد ال rond-point. يعني فاش كتلقى ال rond-point، حنا وصلنا لل rond-point، ندورو على يدنا ديال الشمال، نتبعو الطاكسي الحمراء، من بعد نلقاو هاد la piste على يدك اليمين، غنتبعوها غنوصلو للمكان بالضبط. وخليكم نكملو الفيديو معايا. غاديين عاوتاني يعني من 2000 درهم حتى 8000 درهم. ها ما كاينش كلام المشكل، اللي جا مرحبا به. مرحبا بكم عند السي كمال. وراه كاين الجديان وكاين الخروفه وكاين كل شيء، الحمد لله. الحمد لله. انتم اخوتي خير بالنسبة موجود، الساعة للحواله موجوده. راه ما يخاف حتى واحد. بالنسبة للناس راه كتجي تاخذ، ماشي زعما. والطريقة ديال الشراء بحال دابا اللي جاي مثلا؟ اللي شرا كيعطينا l'avance ديالو، كيبقى حتى نهار العيد، حتى الليلة العيد، حتى قبل العيد بيومين، ما عندناش غرام د مشكل، حتى الصباح د العيد نوصلوا له فين ما كان، ما عندناش مشكل في شي يعني حاجة. كاين حتى التوصيل اخي؟ كاين كاين. اي حاجه، الحمد لله. مرحبا بكم عند الاخ حنا الحمد كمال. لله هادشي غير غلمنا، ماشي شاريناه ولا شناقه، راه الغلم راه في راسهم عليها وانت غتجي الغلام. انتم هذا راه غير فلاح، يعني ماشي شناق ولا كيتاجر في هادشي. غير الفلاحة طايره بينا. هادشي اللي عنده تبارك الله راه غير ولاد الغلم ديالو، يعني تجي عند الفلاح ماشي تجي عند الشناق. يعني الثمن راه مزيان، ومرحبا بكم عند الاخ كمال. مليح راه كاين الحمد لله، وكل شيء اللي جا غنديرو معاه التسهيلات، ما عندناش غرام مشكل، السلعة موجودة الحمد لله، ما يخاف حتى واحد، خير موجود. الحمد لله والشكر لله. حنا لا جات فينا شي عام، حنا جات فينا وجات فينا ولا عارف، ما عندناش غرام المشكل، يبقاو غير الناس من فرحتهم. يكونوا غير على خاطرهم وكل شيء عيد. صافي، ما عندناش غرام المشكل. خوتي اللي بغى يتواصل معنا، يعني اللي بغى شي حولي للعيد والطريقة ديال الشراء، يعني تجي لهنايا تشوف الحولي اللي بغيتي، غادي تخلص الحولي ديالك وغادي تعلمو، راه كيكون عندهم واحد ال ticket في الودنين ديالهم، غادي تعلم الحولي ديالك ويقرب العيد تجي تاخذ الحولي ديالك. صافي، فاش كتخلص دابا، فاش تخلص الحولي ديالك يعني ما تبقى تخلص لا علف لا والو، كتدي انت السالم، كتعرف ما يقرب العيد تجي تاخذ الحولي ديالك. اللي بغى يتواصل معنا 07 75 64 57 61، وحنا نكتبوها من الفوق في العنوان. والبلاصه حنا ندير لكم واحد الفيديو يعني تقريبي، كاين في الجزيئه ديال الامان ديال المصلى. المهم راه قريب، اللي بغى يجي يشوف مرحبا.